لو مقبل على الجواز وبتفكر تتجوز، اتجوز بنت أصول شبعانة. لما تتجوز بنت أصول شبعانة مش هتتكسف تقول لها ما معيش فلوس. لما تروحوا مكان مش هتبقى عاوزة تشتري كل حاجة تقابلها ومصروعة على كل حاجة تشوفها كأنها عمرها ما شافتها. هتلاقي عينها مليانة باقتناع ومش عاوزة فعلا أي حاجة، لأنها حاسة إن عندها كل حاجة حتى لو ما عندهاش. لما تتجوز بنت أصول مش هتتمنظر بأي حاجة عشان تبين للناس قد إيه هي مهمة، لأن في الغالب دي محدثة نعمة. لما تتجوز بنت أصول شبعانة هتلاقي الناس بتحبها من غير سبب، لأنها اتعودت تدي مش تاخد. هتلاقيها في عز أزماتك راجل في ظهرك، مش بتضغطك لحد ما تخرج عن شعورك. هتلاقيها بتسامح وبتنسى مهما كانت قسوة الموقف. هتلاقيها مهما كانت بنت ناس بتتعلم كل حاجة عشانك. مش هتقولك انت جايبني ليك خدامة زي ما بنشوف، بالعكس هتلاقيها بتتعلم أي حاجة عشان بيتها يكمل سعادة وأمان. لما تتجوز بنت أصول شبعانة مش هتورطك في حوارات أكبر منك لمجرد إنها نفسها ترسم الدور على اللي حواليها. هتلاقيها في عز خلقتها بتطبطب عليك مع إنها هي اللي محتاجة الطبطبة. هتلاقيها مقدرة أي حاجة بتعملها لها مهما كانت صغيرة. اتجوزوا بنات أصول عشان دول اللي هيبقوا سندكم بعد ما الزمن ياخد كل التفاصيل والصحة والمال يروحوا، وما يبقاش إلا المعدن اللي لو صدى مش هتتحمله يوم واحد، لأنه هيكون أكل منك حتة حتة على مرور الزمن، ومع أول سقوط ليك هيسيبك ويدور على حد جديد. دمتم بخير.